السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم جينا نوجدوا الكبده مشرمله. انا غنجيب كاسرونه ولا طنجره ولا داكشي باش، ولا مقلة ولا داكشي باش نوجدو فيه. كنديروا مطيشه محكوكه وكنزيدو العطريه، فيها الملحه، الابزار، الكمون وفلفله حمراء وقزبر. والكبده déjà انا شرمت الكبده من البارح، درت فيها نفس الشرموله، الملحة، زدت فيها غير الثومه. دابا عندي الثومه هنا. الكبده شديتها قلبتها درتها في الطحين وباش نقليها. والشرموله اللي شاطت ليا على الكبده درتها هنايا، زدتها في هاد الشرموله ديال الكبده. بعد غادي نزيدو صوليص ونديروها طيب. غنزيد الزيت بلديه ولا الزيت رومي ولا الزيت اللي عندك يمكن لك ديرها. انا هنا درت الزيت بلديه. وهنا انا وجدت الكبده من البارح، درت فيها الشرموله، درت فيها زيت بلديه، درت فيها الملحه، الابزار، الكمون، فلفله حمراء، قزبر والثومه. بيتها البارح في الشرموله باش نقليها اليوم. ملي كتبات في الشرموله كتشرب الشرموله، كتجي زوينة. دابا درتها في الطحين وغادي نقليها. درت الزيت هنا، الزيت يسخن، نقليها ومن بعد نقطعها ونزيدها في الشرموله اللي وجدت من قبل. سوليس كتزول الحموضة ديال المطيشه، اللي كانت مطيشه مازال طرية كتزول الحموضة ديالها. بسم الله. حنا فاش وجدنا الكبده ديالنا حنا جينا نقطعوها morceaux صغار ومن بعد نزيدوها في la sauce اللي وجدنا ديال مطيشه مع مطيشه والقزبر والعطريه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكبده ديالنا اللي وجدنا، وبالصحه والراحة.